مكتوب شركة سرقان عدوسي. شنو العلاقة؟ فراس؟ علاش؟ شكون يعرف اللي انت لهنا؟ حتى واحد. شنو هذه تصور النائب؟ هذا ال dossier هذا وقت اللي كنت نلوج عليه تسرق وتضربت انا ونور. هذه فاتورة التسكرة متاع كوبا، متاع الفرملية منال. مش معقول يا اخي، فاش تحكي؟ قصي شاهين هو اللي دخلني في غيبوبة. قصي شاهين هو اللي دخلني في غيبوبة. هذا آخر كلام قالوا بابا، هذا الكلام اللي خبيته علينا منال. حاول ينبهني بابا، هو حاول قداش من مرة باش ينبهني وانا اللي ما حسيتش بيه. ما فهمتش شنو يحب يقول لي بالضبط، كيفاش ما فهمتوش يا ربي. شكون هذا؟ شكونه يا ربي؟ أكيد نفس الشخص اللي جا البارح في الليل. هو. شكون اللي استحفظ بالاوراق المدة هذه الكل؟ زعما هو؟ مكتوب شركة مراد سرقان في ال dossier. مراد سرقان؟ إذا كنت تحب تعرف وين موجودة ال copie متاع ال dossier اللي ما بين يديك، شوف في الخزنة متاع الشركة. ما هو الانسان يشكر اللي عانوا على الاقل. ما فهمتش الطفلة هذه شبيها طبيعتها ولات هكا غريبة.